بسم الله الرحمن الرحيم. أول شيء خلينا نتأكد. أوكي يشتغل. انزين، أول شيء عندي يا جماعة الحين بشابتر 5 في عندي نوعية جديدة من الهيت ترانسفير. اللي هي الهيت ترانسفير بيكون في يكون في تايم. قبل احنا بالهيت ترانسفير يا جماعة الشباتر اللي قبلهم كنا ناخذ الهيت ترانسفير، كنا نحط هذه اكس. اوكي، فنقول الكيو المنتقلة عندي، الكيو مثلا دبل برايم هيت فلكس، تعتمد فقط على اللوكيشن مال الاكس. اذا ما كانت كونستنت هيت فلكس كانت تعتمد على اللوكيشن مالت الاكس. تذكرون بالكيو جنريشن كانت تعتمد على اللوكيشن. في عندي كيو جنريشن هني كنا نقول ان التايم يعتمد على شنو؟ التمبرتشر، سوري، التمبرتشر مالتي، والكيو ايضا تعتمد على اللوكيشن مالتي. فكنا نقول هني عندي مثلا ماكسيموم تمبرتشر لان تي اوف زيرو اكس ايكوال، سوري خلينا نشيل نخطأ. كنا نقول عندي مثلا بهالمسألة هذه الإكس تبلش من هني. كنا نقول إكس تبلش من هني. كنا نقول إكس تبلش من هني. كان نقول التمبرتشر at إكس equal 0. هني عندي أعلى ما يمكن ماكسيمم تمبرتشر هني at إكس equal 0 لأن الجنريشن عندي. الحين أنا في chapter 5 راح يكون عندي transient heat transfer اللي هو unsteady state. راح تكون عندي التمبرتشر تعتمد على عامل الإكس وعامل التايم. يعني أوكي، ممكن الإكس مثلا هني التايم الإكس بصفر، تمام، والتايم مثلا ايضا بصفر، تكون التمبرتشر عندي هني مثلا 100. لكن اذا زدت، اذا مثلا حطيت هيت وابحسب عن نفس اللوكيشن، تمام، بعد مرور وقت معين راح يصير نفس الاكس اللوكيشن صفر، لكن درجة الحرارة راح تزيد لان حطيت هيتر. مثلا وصلت بعد 30 ثانية، 30 سكند، بعد 30 ثانية راح تزداد درجة الحرارة. التمبرتشر هذه اعلى من التمبرتشر هذه. تمام، هذه معناته ترانزيانت هيت ترانسفير اللي هي تعتمد على الاكس، ليست فقط الاكس، تعتمد على التايم. هذا هو سالفه تشابتر 5. تشابتر 5 تو ميثودز عندي لامبة كاباسيتنس ميثود وسبيشال افكت. شلون نفرق بينهم؟ قبل لا نعرف التفريق بينهم، اول خطوه نطلع الكاركترستيك. الكاركترستيك لازم نكون عارفين اذا مو موجوده بالشيت. اذا سيمتريكال وول، شنو معنات سيمتريكال وول؟ نفس هذه، قال لي الاكس تبلش من هني ال وهني ماينس ال، او اعطاني قال لي ان هذه طولها اللي هني هذه كلها هذه 2 ال. اذا قال لي 2 ال فمعناته ال كاركترستيك مو الطول كامل، هي ال واحده منهم راح تكون 2 ال على 2 اللي هي يعني هذه 2 ال اقسمها على 2. مثلا هذه كلها اعطاني 4 سنتي، مثلا يصير ال كاركترستيك مالتي 2 سنتي. لكن اذا بحاله مثلا الانسوليشن اللي هي انسيمتريكال وول، الاكس تبلش عندي من هني وعندي هذا انسوليشن هني، فالتمبرتشر راح تعتمد قلنا احنا على الاكس والتي، تمام. لكن ال هذا راح يكون ال وحده، قيمه واحده، يعني ال وحده. فراح يكون عندي ال كاركترستيك راح تساوي ال على 2، ال على 2. اوكي، اذا عندي سلندر راح اخذ الراديوس مالي واقسمه على 2. اذا عندي سفير راح اخذ الراديوس واقسمه على 3. اوكي، الراديوس مالي واقسمه على 3، يعني الدايمتر على 6، هني الدايمتر على 4. شلون اعرف الحين بحل انا في لمبة كاباسيتنس ولا سبيشال افكتس ميثود؟ ادش على البايت نمبر. اذا البايت نمبر اقل من 0.1 اتش ال سي على الكي. اتش الكاركترستيك طلعنا من فوق، الاتش معطى والكي معطى الثيرمال كوندكتيفيتي اوف ذا وول. يعطيني اياها ثيرمال كوندكتيفيتي مالت الوول. انزين، اذا اقل من 0.1 والفورير اقل من 0.2 ادش على لمبة كبس. تقدرون تقولوا لي انزين الفورير اكبر من 0.2؟ لا، خلونا على هالطريقة. اوكي، بايوت اقل من هذا، لكن الاجباري دائما بايوت اكبر من 0.2، بايوت اكبر من 0.1 اللي هي فورير اكبر من 0.2 اور سيد مثلا suddenly، او البايت ما طلع اكبر من 0.1، اروح حق السباشيال افكت. سباشيال افكت ادق، يعني هي ادق من اللمبة كاباسيتنس لان فيها ثيتا وزوايا وفيها غير، فيها يعني رموز اخرى، فتكون هي مور اكيوريت من اللمبة كاباسيتنس. اذا البايوت هي الاساس يحدد لي، وايضا الفورير نمبر. هذه الخطوة الثانوية. فورير نمبر اف او يساوي فورير يساوي الفا تي تايم على الكاركترستيك تربيع. الفا نطلع مني، سوري نسيت احطها فوق. الالفا هذه قيمتها اذا مو معطى اللي هي ثيرمال ديفيوسيفيتي. الفا نسيت اقول لكم ان هي وحدتها متر سكوير بير سكند. ثيرمال ديفيوسيفيتي متر سكوير بير سكند. اوكي، الحين عندي السبيشال افكتس. قلنا هني فورير اكبر من 0.2 او suddenly، مثلا قال لي صار suddenly عندي ارتفاع درجة الحرارة، ارتفاع درجة الحرارة suddenly، فورير احطه انفينيتي
وفي انفينيتي يعني اكبر من 0.2 يعني راح اروح سبيشال افكتس. اوكي. فسدنلي تحدد لي هذه سبيشال افكت، تعطيني سبيشال افكت. اوكي. الحين لعبة كاباسيتنس ميثود هذه الألفا تو قلنا عنها، وثيرمال ديفيوسيف نوت جيفن نحلها نطلعها كذي كي على الرو في السي بي، وعندي قانون الثيتا اي انا خذيته من هني من مقام خذيته مثل على بعض. ثيتا اي النهاية هذه تساوي تي اي ماينس تي انفينيتي. راح نلقاها ثيتا، راح نلقاها ثيتا اي باكثر من مكان، راح نلقاها هني مثلا وهني. فثيتا اي شنو قانونها؟ تي اي ماينس تي انفينيتي انيشيال، قبل لا يتسخن الجسم او قبل لا ترتفع درجة حرارته. هذه التمبرتشر ات تي معين، تي معين. التمبرتشر هذه تي معين. تمام. تمبرتشر تي معين، هذه تمبرتشر فانكشن اوف تي اوف الزمن. اوكي هذه التمبرتشر. اوكي. ثيرمال تايم كونستانت اللي هو هذا رمز التاو. ثيرمال تايم كونستانت اذا طلب تحسبه، طلب انك تحسبه كاهو، او مثلا طلب اتش مثلا معطيني هذه ومعطيني كل شيء بس الاتش مو معطى، طلع منه الاتش مثلا. اوكي. او الار توتال سي تي. السي تي اللي هو هيت كاباسيتنس، ثيرمال كاباسيتنس، رو في الفي في السي. السي عندي سبيسيفيك هيت، الفي فوليوم، والرو دنسيتي. اوكي. توتال انرجي ترانسفيرد الكيو في هذه في الثيتا اي كذا، هذا توتال انرجي ترانسفيرد. اذا الماكسيمم ما راح احط الاكسبوننشال كذي، راح تكون هذه هي نفسها هذه لكن بدون ال1 ماينس اكسبوننشال. هذا التايم وهذا التاو تي كاهي. ثيرمال كونستانت، ثيرمال تايم كونستانت، والتايم التي التي مالتي هذه التي اوف تي. زين. ميلتينج تايم مثلا قال لي بحسب الميلتينج تايم، احتاج اشوف لان لما يذوب شيء يحتاج انه وقت مثلا إنه بعد ما يتسخن. فالفي فوليوم رو اتش اف جي قلت لكم عنها اليوم. الاتش اف جي اللي هي الحراره اللازمه لنقل من فيس لفيس اخر، من سوليد ليكويد مثلا من ليكويد غاز كذا، لكن ميلتينج بين السوليد والليكويد هذا التايم. والتي ات تايم هذه التي ات تايم والتي انفينيتي. اوكي. composite resistance إذا عندك مثلا عندي يعني مثلا أشيل هني بدل اتش اريا أحط 1 over يو اريا، أو الاتش تتغير تصير 1 over يو بحالات ليست جميع الحالات، حالات يعني مو دايما نستخدمها، أو الاتش مثلا نشيل نسوي هذه، بس بالعادة يعني ما لا يعني بالعادة لا امشوا على الطريقة اللي احنا ماشيين عليها. نشوف بالمثال ناخذ مثلتين ونشوف. إذا عندي composite resistance عندي أكثر من resistance 1 over area out اللي هو أنا based on area out، سوى 1 over area out ال H، لأن H برا هذا معناته ال H برا، area out معناته H برا. أوكي. ف 1 over R1 هذه sphere، وهذه spherical shell and convection. 1 R1 هذه معناته sphere and A0 يساوي 4 by R2 square. A0 4 by R2 square. أوكي. composite resistance cylindrical shell. في cylindrical shell 2 باي R2L معناته ان الكونفكشن مالي على السطح ك 2 باي RL أو A out. تمام. اوكي. هذا الاريا الخارجية. خلصنا لمبة كاباسيتنس، عرفنا منهم ان هذيل الريليشنز شوية، لكن سبيشال افكت اللي هو فيه شغل. سبيشال افكت determine x بار. x بار يساوي x على ال، احنا مو قلنا التمبرتشر مالي يعتمد على الاكس والتي. إذا مثلا قال لي والتي صح، إذا مثلا قال لي أبي التمبرتشر at x معينة وتمبرتشر معينة، فمعناته أشيل الإكس وأعدل بدالها. بالعادة يعني والإكس بار هذه تطلع بين الصفر، قيمة بين الصفر والواحد. بالعادة لا نحل على هذه، لكن إذا قال لي at x معينة أمشي على الإكس المعينة. بالتمبرتشر هذه التي هذه أحتاجها at x معينة، فمعناتها يعني هذه تصير temperature of x and t. أبيها اندكس معينة مثلا، أغير أشيل الإكس إكس بار أعوضه أستخدم هالقانون. هذا ثيتا زيرو. ثيتا زيرو هذه قانونها ثيتا على ثيتا أي، وهذا يعني هذه الثيتا. الثيتا والثيتا هذه ترى نفسها، يعني ثيتا زيرو والثيتا ترى اثنيناتهم نفس الشيء، فمقصدهم أن ثيتا على ثيتا أي تي ماينس تي انفينيتي على تي أي ماينس تي انفينيتي. تي الانيشال. أوكي. هذا القانون نفسه بس إذا الإكس بصفر، إكس بصفر كوزين الصفر بواحد، فأتنا واحد هنا. اوكي. ثيتا زيرو حتى اعطي لكم قانون ثيتا زيرو يساوي تي اوت. من شنو معناته تي اوت؟ تي النهائيه، دام الاكس عندي انا بصفر، اكس النهائيه في نفس الموقع. تي اوت يعني بنفس الموقع لكن بعده ثواني، لما تصير اكس بصفر فمعناتها فانكشن اوف اونلي شنو؟ فانكشن اوف اونلي فور اونلي تايم. فماذا معناته تي اوت؟ انه او تي النهائيه يعني هذا الوول، فنمشي على الاكس هني
هالمكان هذا فيه انسوليشن هني مثلا، عطني ابي هني ابي التمبرتشر هني، لكن نفسها صفر، نفسها هني اكس ايكوال صفر، لكن بعد مثلا 60 ثانية، معناتها اكس بصفر، اكس هذه بصفر راح تكون، واكس بار اكس دوت راح تصير بصفر. هذا for plane convection approximation. فورير أكبر من 0.2 لأنه spatial effect. اوكي. choose equation below from no problem. long cylinder with convection. اوكي نفس الشيء. اني بدل الار مثلا هذا السلندر مالي، مثلا هذا السلندر مالي ابي يعني ابيها هني بالنص، الار هذه مثلا ابيها بالنص هني، ابيها بالنص هني، فالار راح تصير بصفر. تمام. واني هذيك معدلات موجودة من هني. هذا سهل. السي 1 بس انا احتاج سوري نسيت اقول انا السي 1 والسي 1 زيتا 1 زيتا 1 هذه اللي احتاجتها. الفورير انا طلعتها، لكن احتاج اطلع سي 1 سي 1 يعني زيتا 1 احتاجها. جي 0 هني هذه مو جي 0 وضرب، هذه جي 0 فانكشن اوف ابسلون 1 في ار دوت اذا كان في عندي ار دوت. تمام. فجي 0 از فانكشن اوف ابسلون، فاضرب ابسلون 1 في ار دوت اطلع قيمه. القيمه هذه ادش فيها على الجدول مالي، فجي 0 اوف مثلا ضربتهم طلعوا لي مثلا 0.8، فاخذ الجي 0 ما طلع انتربوليشن. يعني شنو معناتها جي 0 هني؟ هذه هي فانكشن اوف هذيلا، اضرب هذه القيمتين ببعض اطلع جي 0 اوف مثلا 0.2. 0.2 اروح اني تحت على 0.2 هذا مثلا طلع لي 0.25 بينهم انتربوليشن واطلع جي 0. اوكي. انزين نفس الموضوع حق السفير سي 1 وزيتا 1. سوري نسيت اقولهم سي 1 وزيتا 1. هذا طلع البايوت من قيمة بايوت اطلع زيتا 1 وسي 1. طبعا اذا بعوض زيتا 1 داخل الكوزاين راح يطلع بالراديان، لازم احول آلتي الحاسبة راديان. تمام. احول آلتي الحاسبة راديان. اوكي. بلين وول انفينيت سلندر وسفير زيتا 1 وهذا. تمام. اطلع منهم القيم. انزين هذا حق السفير ايضا، بس هذا الساين يعني ما عندي جي، يعني ما في جي هني. يعني الفانكشن المحدد حق زيتا 1 ار هني الفانكشن المحدده لزيتا 1 اكس هي الكوزاين، لكن في السفير الساين، لكن هني جي 0 فانكشن ثانيه داله ثانيه. اوكي. هذه الساين لا دي، لكن حوله كله راديان. اوكي راديان. سي 1 طلع سي 1 من هني. اوكي. نحسب قيمه سي 1 من هني. الحين عندي انا الماكسيموم كيو 0. اذا قال لي بطلع ماكسيموم كيو 0 حق البلين وول actual heat amount added or removed كان موجود عندكم كقانون الأول قانون الثاني. تمام. ساين زيتا 1 على زيتا 1 ثيتا 0 ستار ثيتا 0 ستار قلنا القانون هذا. أوكي. نطلع من القانون هذا maximum amount إلى آخره. هذه كيو على كيو 0. إذا عندي مثلا الكيو أطلع قيمة الكيو من القوانين اللي عندي، أحسبها وأحسبها مثلا ذي كتلة واحدة، أشوف قيمة كيو وأطلع بعدين كيو 0 مثلا. اوكي. او بطلع كيو مثلا قيمة كيو 0 من هنا اطلعها سوري نسيت اسوي الخط ان كذي هذه كيو 0. اذا اطلع كيو فاسوي كذي علاقة بينهم ثابتة هذه. زين انفينيت سلندر amount of heat added from حق اذا قال لي انفينيت سلندر استخدم هذا القانون. اذا قال لي سفير واطلع منها الكيو والكيو 0 هذا. اوكي. maximum زين بطلع maximum amount of heat added or removed Q0 is the same as the plane wall. شنو معناتها؟ الكيو 0 هذه من وين نحسبها؟ الكيو 0 احسبها هذه لأن هذا قانونها ثابت. رو الفوليوم في رو في السي في الفوليوم. سي هيت كاباسيتي سبيسيفيك هيت كاباسيتي، والفوليوم فوليوم البلين مثلا الطول في الأرض في الارتفاع مثلا الثيكنس طول في الأرض في الثيكنس مثلا. الفوليوم مثلا مال السلندر باي دي سكوير ال هني 4 باي ار كيوب مثلا في السفير في الفوليوم. تمام. وهذه هي اللي عندي الأرقام أخذها. نو بروبلم. نصعد على المسائل، نسوي تشيك على المسائل. من المسائل راح نعرف شلون نشتغل على اللي عندي. اوكي. الأرض كاركترستيك هذه كاتبها من الدكتور أذكر أنا منوت وياه. انزين الحين يعني example 5.1 قال لي a thermocouple junction which may approximate as a sphere. فما أنا قاعد أشتغل على السفير أعرف الكاركترستيك مالتي راح تساوي ال R نود على 3. أوكي. is to be used for a temperature measurements in a gas stream. The convection coefficient between the junction surface هذا أعطاني قيمة H. أوكي الله يجزاه خير. طلع عشان أشتغل طلع المون فورير أحتاج أطلع شنو
البايوت اتش الكاركترستيك على الكي اللي هي بايت نمبر. تمام، من القوانين الموجودة. اوكي، وين بايوت، لازم نطلع بالخطوة بايوت. تمام، قال لي نمشي احنا على القوانين اللي موجودة عندي. وين اوكي، حلو. فنطلع البايوت نمبر مالي أول شيء. وين بايوت نمبر؟ البايوت وين بايوت؟ بايوت فوق. اتش الكاركترستيك على الكي، معطي كل شيء كان معطيني الكي. عند thermophysical properties K equal كذا، وعندي ال H وعندي الكاركترستيك R0 على 3. وين R0؟ معطيني R0 أكيد. يبي junction diameter needed for the thermocouple having time constant، ويبي diameter. تمام، فأنا عندي المفروض إن هني مسوي assumings here. let's check. يمكن مطلع هو diameter. مطلع diameter. صح، قلنا احنا إذا ناقصنا شيء نروح لحظة. التاو تي صح، أنا قاعد نفكر مع بعض جميعا. التاو تي 1 over h area surface رو في الفوليوم في السي. الفوليوم على الاريا يعطيني R0 3 على 3، فأطلع R0 على 3. لأن هني شنو القانون مالي اللي هو هذا. لحظة طلع لكم يعني التاو. وين التاو؟ قانون التاو لازم نلقى التاو. تاو ثيرمال تايم كونستانت. أيوة، الفوليوم على الاريا، الفوليوم مال السفير على الاريا مالتها تعطيني، قلنا احنا تعطينا R0 على 3 اللي هي الكاركترستيك length R0 على 3. زي بطلع diameter فيصير diameter 0 على 3 على 6 سوري. تمام، عندي التاو تايم كونستانت 1 equal ال V على ال A اللي هي diameter over 6 مضروبة تحت بالمقام في ال H كم معطى. هنكمل حل تحت بس نبي ناخذ قيمة H 400. انزين في 400 يعني تصير 400 بستة 2400 مثلا. خلينا نخليها اوكي. وشنو يبي 1 اوفر هذا في رو بالبسط رو راح اضرب 8500 في السي كم السي 400. 8500 ب 400 اذا في البسط 8500 في 400 اللي هي 3 اللي هي 34000 مثلا. حطك لا تنسى 8500 تطلع 8500 ضرب 400. شوفوا كم تعطيكم يعني القيمة هذه. تمام، راح أقسم يعني راح تبقى 6 أتوقع صح. 400 2400 تبقى 6. تطلعون دايمتر بالنهاية دي زيرو، تطلع وياكم قيمة دي زيرو. هذا المطلب الأول حققناه. تمام، طلعنا الدايمتر. اوكي، الحين يبي تايم ريكوايرد تو ريتش 199. يعني هني الحين نشوف الدش على بايت نمبر. فاذا القوانين مرتبطه ببعض. يعني عندي التايم كونستنت عوضت هذه بواحد، وعوضت يعني باي دي سكوير كار وباي دي سكوير 3، فيبقى لي دي على 6 نفس ما انا سويت. صح، الحمد لله رب العالمين. دي على 6 دي على 6 6 تنضرب هنا في اتش في تاو التايم رو سي. اوكي ك 400. لا اللي الدايمتر هذا. طلع بايت نمبر. طلع بايت نمبر اقل من 0.1. اوكي، الكاركترستيك مثل ما احنا قلنا. الا الكاركترستيك هي علاقه بين الفوليوم والاريا، يعني فوليوم اوفر اريا. عشان شي قلت انا طول R0 اوفر 3 الفوليوم على الاريا بالقانون، اختصرتها يعني. انزين هذا البايوت نمبر. لما طلعنا البايوت نمبر اقل من 0.1. الحين بندش على يا جماعه نطلع التايم. اوكي، نروح حق القوانين اللي عندي انا في لستة القوانين. احتاج اني انا اطلع التايم. فإذا أدش على القانون هذا فورير نمبر. الفورير نمبر هني بالقانون، فأشيل البايت. البايت عندي يطلع لي بالقيمة. عندي قيمة بايت لكن فورير عندي ألفا متر سكوير بير سكند. ألفا أتوقع عندي. إذا مو عندي قلنا نعرف نستخدمها. شلون نطلع ألفا قانونها كي على رو سي. طلعنا كنا كي يساوي ألفا على رو سي صح؟ وين فوق كي يساوي ألفا على ألفا يساوي كي على رو سي. سوري، رو سي بي. أوكي، عندي السي بي كاهي. هذا السي بي وعندي الرو، عندي الكي. طلع ألفا
يعني اوكي الفا، لكن راح تكون يعني راح يبقى لي التايم. اعطاني كالتمبرتشر هذه التمبرتشر ات تايم. هو قال لي شنو؟ if the junction is at 25 بالبدايه 25، فاذا هذه 25 initially، هذه 25 and is placed in a gas steam at 200. gas steam اللي برا، اللي مو برا السفير، هذه 200، فاذا التي انفينيتي 200 والتي انفينيتي 200. قال لي how long it will take junction لتوصل، يعني تي هذه تي at time معين اللي هو التايم اللي بيحسبه انا، راح تساوي 199 هي هذه تي at time معين. عندي انا البايوت طلعتها، لكن قال لي الفورير عندي الكاركترستيك اللي هي ار 0 على 3 تربيع، حطها تربيع بالمقام نو بروبلم، تصير ار 0 تربيع على 6 تطلع فوق بعد بسط. اوكي وهني طلعنا. فاذا نلعب بالقانون هذا بس داخل الاكسبوننشال ونطلع بالنهايه هو شو نسوي، نبطل لكن نسوي للنات شغل للنات لن ليش نسوي لن نمشي على القانون اللي عندنا ونسوي بالسولفر. الله يجزاه خير السولفر يحل لنا. اذا هني فانكشن اوف اونلي فورير نمبر اللي ناقصني، مثلا اذا ما تبي اعقدها ابطلها شو اسوي؟ احط الارقام هذه لكن اكون حط الاكس مالتي شنو فورير، ولما اطلع قيمه الفورير كامله احط الفورير، وهذا اذا ما بيعقد يعني ابطلها داخل اكسبوننشال. حط الاكس يعني مثلا، طرق حل للمهندسين انتم تقدرون مثلا تفتشون بين هذه المساله سهله حلوه ما فيها شيء. فلا تخافوا اذا ما شفت لمبه كباست نسوي اسيوم، لا معطيني تاو فطلعت من الدايمتر 5.5. مساله السبيشال افكتس حلوه، نشرب ماي بس. سبيشال افكتس example 5.5. وين example؟ اوكي حلو example 5.5. consider steel pipeline. راح تروحون بالكم حق السلندر، خلينا نكمل بالكم حق السلندر لكن خلينا نكمل. that is 1 meter in diameter has a wall thickness of 40 ملم. معطيني thickness مالت الوول 40 ملم. راح تروحون بالكم 1 meter plus 0.04. اوكي فصار دي اوت 1.04. اوكي تحليل جيد، لكن احنا خلينا نشوف المسألة شنو قاعد تبي. The pipe is heavily insulated. اوكي عندي insulation على البايب، سطح البايب الخارجي عليه insulation هني no problem and on the outside صح. and before the initiation of flow قبل دخول الفلو مالي the walls of the pipe are at uniform temperature -20، يعني temperature ثابتة يعني -20 مالت الوول. هذا الوول مالي اللي هو احنا قلنا diameter 1 متر والثيكنس هذه 40 ملي no problem. اوكي يعني هنشوف احنا شنو يبي الشغل with the initiation of hot oil at 60. هذا داش 60 سلسيوس. اوكي هنشوف شنو يبي is pumped through the pipe create a convection condition، يعني اتش سوالي condition، سوالي اتش داخلية تسوي لي 500. اوكي نتفق كلنا، اكتبوها وات بير متر سكوير في المنبر. at the inner surface of the pipe at the inner surface of the pipe سبب لي الاتش هذه على الانر سيرفيس، هذه السيرفيس الداخلية من البايب. what are بايوت نمبر، يبي يسوي لي بايوت after 10 and for example 8 minutes after initiation of flow. يبي يطلع بايوت وفورير نمبر. زين الحين يا جماعة معطيني المسألة هني، قال لي ان عندي انا المسألة بليت، قال لي سلندر هني. معناته هو بيشتغل هيت ترانزينت هيت ترانسفير على البايب هذا، بيشتغل على الوول بس الوول، ما راح يشتغل على البايب من داخل، راح يشتغل على الوول. شلون نفهم هين كان؟ قال لي هني what is the Biot and Fourier number 8 minutes after the initiation of the flow. فهو اعتبر ان هذه H out تمام، اعتبر ان هذه بليت وقال هالبليت هذه بنشتغل عليها. فلا تقولوا لي R0 على مدري شنو، لان الشغل مالي مو داخل الترانزينت هي ترانسفير، مو هني الترانزينت هني -20. بعرف -20 كم صارت بعد ما دش عليه 60 حار حيل. فقال لي ان احنا عارفين دائما يا جماعه ان ان هني اذا كان في عندي انسوليشن الاكس تبلش من هني مثل ما رسمنا قبل شوي، من هني الانسيمتريكال اللي هي انسوليشن الكاركترستيك راح تساوي الثيكنس مالي على 2، فاذا الكاركترستيك راح تساوي 20 ملي. اوكي 20 ملي. اوكي هني التمبرتشر هني سواء هني اي مكان هي تمبرتشر at x معينة من بين الصفر والأربعين ملي طبعا، والتايم equal 0. لكن التمبرتشر هني بالصفر والتي مو شيء محدد، يعني عادي تكون هني تمبرتشر
of x معينة وتايم معين، لكن هو مغزى من هذا السؤال يبي هو قال لي هو قال لي هني شنو يبي يحسب at t equal 8 minutes what is the temperature of the exterior pipe surface. يبي البايب surface covered by the insulation، يبي التمبرتشر وين مكانها، يبي على الانسوليشن، لكن أي زمن، على زمن 8 دقائق. 8 ب60 أوكي نضربها نطلع 480 ثانية. فهو هذا فأنا لازم أعرف وين مكان التمبرتشر اللي أبي أحسبها. بحسب التمبرتشر هني، تمام. لما أحسب التمبرتشر هني هني إكس كم، هني إكس بصفر، أي تايم هنا تو فانكشنز. الترانزيت هي ترانسفير راح تصير اللي هي انستدي ستيت شابتر 5 راح تصير تو فانكشنز أوكي. فبحسب التمبرتشر هني بعد 8 دقائق. أول شيء نحسب بايوت اتش ال على الكي الكاركترستيك طبعا، يعني الكاركترستيك اللي يساوي 0.04 المفروض 0.02، لكن شنو اللي صاير؟ لحظة اوكي خلينا نسوي قانون. لحظة انا تخربط، لازم اعدل عليها في السمري شيت اللي تحت، معلش عدلوا عليها. لكن لان انا شايف مرات ال على 2 ال على 2 سوري في النوت اللي انا كنت كاتبها، خلينا نعدل عليها سوري for unsymmetrical كنت كاتبها ترى، خلنا نمسح مو ال على 2 unsymmetrical ال نفسها طيب بالنهاية ال هي ال انه المقصد انه اذا مثلا معطيني عن السيمتريكال هني، يعني الاكس تبلش ومعطيني هذه طولها كلها 0.6، فيصير عندي الكاركترستيك على المكان اللي بشتغل عليه اللي هو من اكس هني الى ال هذا المكان، هو هذا المقصد. سوري انا تخربطت في هذه الشغله، لان الحفظ مع الفهم يخربط، لكن من الفهم راح تعرفون شنو السبب. فمعناته ال هني انا اعدل لكم على السمري واترش لكم اياه نو بروبلم. هذا يساوي ال، تمام. يعني نرد حق المسألة سوري على المعلومة هذه، لكن هو بالفهم يبين لأن أنا قاعد أشتغل على المكان هذا، فهذا الكاركترستيك المكان اللي قاعد أشتغل عليه هو الكاركترستيك، تمام. كاتو ال على 2 صح المفروض، أنا بس ال مالتي. نرد على 5.6 وين مسألتنا 5.6 periodic heating no I don't need it. سوري على المعلومة ردوا بس كتبوها again معلش، كل بني آدم خطأ سوري. هذه معلومة إنه هذه العيد الكاركترستيك سوري اللي بيحل يكمل. الكاركترستيك راح تساوي عندي لأن المكان اللي بشتغل عليه هذا كله، هذا هو كله بشتغل عليه في 0.04 على الكي. اوكي طلعنا البايت اكبر من 0.1، بروح وين؟ بروح على سباشيال افكتس اوكي. والفورير ايضا تحققت انه اكبر من 0.2، فبشتغل ايضا على بشتغل ايضا على سباشيال افكتس اوكي. الكاركتر يساوي قاعد تغثني والله كل ما اشوفه. لا سوري هو المفروض هي من الفهم يبين ان انا المكان اللي بشتغل عليه هذا هو المكان اوكي. Fourier alpha with biot equal 0.313 use of Lambert capacitance method is inappropriate، يعني ما ينفع لأن البايت أكبر من 0.1. However since Fourier أيضا تحققنا من الشرط and transient conditions in insulated pipe blah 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 correspond to in a pole of thickness plane wall to L experiencing same condition blah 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 أيضا ليست مو هي على الوحدة. انزين قال لي هني بطلع فين رد على الموضوع. انا نرد نطلع تمبرتشر هني ات الانسوليشن ات اكس ايكوال 0 وات تايم اللي هو 8 مينت 480 ثانية. ندش على القوانين. الحين انا عندي بطلع ات اكس ايكوال 0، فمعناته ما ناخذ اول قانون، ما باخذ اول قانون، ما راح اخذ اول قانون، راح اخذ ثاني قانون لان اكس ايكوال 0 الاكس بار يساوي اكس على ال يعني اكس بار ايكوال 0 هذه صفر بمعناته هذه صفر. بستعمل هذا القانون سي 1 نطلعها زيتا 1 نطلعها من البايوت من هني 0.3 1.3 بسوي انت لان 1.313 بسوي انتربوليشن بطلع زيتا 1 هي بلين وول، فزيتا 1 نطلعها ونطلع سي 1. ليش ما انت قلت هذه السلندر؟ لا بس الشغل مو على السلندر، شغلي على البلين وول البايوت مالتي اوكي. طلعنا سي 1 سي 1.3 انه سي 1 1.04 1.05 طلعت 1.047 معقولة بينهم صحيح معقولة. وزيتا 1.531 معقولة بينهم أيضا أوكي.
وبايوت عندي كذا وفورير كذا، فإذا زيت زيرو حط القانون C1 كذا كله راديان كله راديان. أنا يحتاج الراديان ما في كوزين، القانون ما في كوزين، أحتاج الراديان والغير راديان ما يهم، ما في إني كوزين. حط وطلع. طلعنا قيمة ثيتا زيرو. ثيتا زيرو تتبطل إلى تي زيرو ماينس تي انفينيتي. هذه تي زيرو هي اللي أنا بيها التمبرتشر بعد 8 دقائق. هذا لو تي ات تايم يكون 8. تي انفينيتي معطى عندي أنا اللي هي مالت الأويل 60، والتي اي اللي هو الانيشيالي كانت ماينس 20، والتي انفينيتي ايضا 60، فبطلع تي زيرو. طلعنا تي زيرو عندي 42. طيب هذه أنا ما أحبها، لكن أنا أحب إن أمشي على القوانين. هذه 42.9. أوكي. قال لي بلى صارت عندي أبي أطلع شنو يبي يطلع؟ يبي يطلع temperature at x equal L. أوكي x equal L، x هذه equal L، فإذا بواحد، فأنا بستعمل هذه كوزين الواحد، كوزين هني الواحد، هذه الواحد تم واحد زيتا 1 بس أطلعها، وماينس زيتا 1 وسي 1 كنا موجودين عندهم نفس القيم نفس البيوت. تمام. وأيضا يعني فراح يصير عندي temperature مالتي L equal L اللي هي 0.04 متر، L مالتي 0.04 متر و8 منت. تتغير من 42 صارت 45. ليش؟ لأن عندي هذا الوول وكان موجود هني متسخن، أصلا متسخن، وراح لهني عند الاتش مالتي، الاتش الاوت الخارجية مالت الأويل اللي هي 60 هذه درجة. صح؟ معقولة الإجابات، إجابات معقولة. سبحان الله. كان ماينس 20 تسخن، قعد 8 دقائق يتسخن، صار هذا 42. بعد الثمان دقائق على طول ما في، فجأة راح هناك. ف مو فجأة راح هناك، قست التمبرتشر هني راح يصير 45. صح؟ صحيح. دائما دهيت فلاكس وطلع لي كيو. عندي الاتش وعندي تي مالتي وعندي تي انفينيتي، تي ماينس تي انفينيتي. ماينس يعني طاردة للحرارة. تمام. ان هذه طاردة سوري اندوثيرميك. الماينس اندوثيرميك ممتص للحرارة، هذه طية ترد لهذا، فهذا يمتص. الماينس اندوثيرميك ممتص للحرارة. اوكي. يعني طلعنا التمبرتشر نفس القانون نفس الشيء. يعني هو سوى ثيتا زي ضرب الكوزين، لأن الفرق بين القانونين هو كوزين أيضا، هو الكوزين فقط. فرق بين القانون كوزين، اكس بواحد فكوزين هذه بس زيتا 1. لكن تقدرون تعيدون تحلونها again no problem. اوكي. for the energy transfer to the pipe. اوكي بيطلع ال energy transfer to the pipe. الحين انا عندي استخدم اي قانون. الحين بتروحون تقولون لي يا نبيل انت قاعد تقول لي ما يصير ان احنا قاعد نشتغل شنو ما يصير اقول بشتغل سلندر. شوفوا ما قانون مو مال السلندر، قانون مال البايب سوري مال الوول، قانون مال الوول. اوكي. ساين زيتا 1 عندي وزيتا 1 عندي وثيتا 0 طلعتها اللي هي تي اوت ماينس تي ان. طبعا هو شنو قال the energy transfer time 8 minute interval may be obtained. لحظة ثيتا 0 وحقي واحدة 200. اوكي قال لي بالماكسيموم، بس شنو الوضع؟ How much energy per meter of pipe length has been transferred to the oil at the pipe at time. اوكي تي يساوي 8 per meter، انه على ال مقسوم على ال، يعني ال مو بصفر راح تكون. فإذا عندي أنا الثيتا 0 راح أخذها هذه at x equal L، أبى أخذها والتايم equal والتايم equal 8 minutes، فنطلع لي الكيو. طبعا الكيو برايم هذه راح تكون عندي، هذه سوري كيو على كيو 0 1 ماينس ساين. طلعت الثيتا 0. أنا هي فكرتي ثيتا 0. ثيتا 0 راح ناخذ ثيتا 0 هذه ثيتا 0. تمام. ثيتا 0 هذه سوري راح ناخذها، ناخذ هذه ثيتا 0. ما راح ناخذ ثيتا 0 اللي فوق، لا ماني بعد 8 منت هني، لا راح ناخذ ثيتا 0 هني. تفرق 42.9 وهني 45.2 تفرق. نعم. اوكي. هني كيو على كيو 0 يساوي 1 ماينس هذا. طلعت قيمة كيو على كيو 0، طلعت كيو على كيو 0 طلعت لي 0.8، النسبة بينهم 0.8. اوكي. كيو 0 شلون نطلعها؟ كيو 0 نطلعها بقانون، اهو لحظة. كيو 0 نطلعها بقانون. كيو 0 قانون هذا كيو 0 رو في سي تي اي ماينس تي انفينيتي، تي اي ماينس تي ماينس 20 بلس ماينس 20 ماينس 60 ماينس 80 راح تصير عندي تقريبا.
اوكي 68 اوكي، فيطلع لي كيو برايم بالماينس. الحين القانون عندي رو في السي في الفوليوم. الفوليوم مالي شنو قانونه؟ باي per unit pipe length or with a volume per unit pipe length. اوكي ليش ما قسم على الدايمتر؟ الفوليوم باي الاريا تساوي باي صح دي ال، تمام، وتضربها بال عشان الفوليوم يصير باي دي ال سكوير، انه راح يصير بس الاريا مالتي، كنا بس اريا بقالي، انا بس عندي الاريا اللي بقت لي اللي هي باي دي ال، تمام، باي دي ال لل1 متر، كنا قال لي معطيني لل1 متر. ويت ليتس تشيك، لما اعطاني فمعناته هو غلطان، معناته تصير باي دي سكوير مفروض. that is diameter، ما راح تفرق الإجابة، diameter 1 متر، سوري ما أدري. فإذا نمسح هذا، المفروض باي دي سكوير تصير، wait باي دي سكوير ال v prime غير ال pipe unit length. لحظة أنا أتذكر الفوليوم مال السلندر باي دي سكوير ال، هذا اللي أذكره مال السلندر، معناته إذا بقسم على اللينك تشيل ال صح، وفرضها بواحد هني. جماعة افرضوها بواحد ال خلاص، دام هي مو معطى افرضوها بواحد، بس الدي تصير دي سكوير هني. هذه ال اوكي، ماخذ الثيكنس. شلون رابط بين القانونين؟ هذه لحظة، في عندي شغلة هني، شلون رابط بين القانونين؟ اكيد بيعطيكم دكتور القانون، ما اتوقع اني اخلي لكم اياه، لا لحظة هني، لان باي دي هني هذه بير بايب يونت لينك، فمعناته كنا عندي اوكي هذا الوول هني diameter وهذه الثيكنس، قاعد نحلل مع بعض جميع، هذه الدايمتر وهذه الثيكنس كذي، diameter والثيكنس، تمام، قانون كذي كنا هو ما اتوقع انه ما يعطيكم القانون الدكتور، يعطيكم اياه. ف يعني ال في الدي الفوليوم مالتها في ال في اللونج مالتها، في اللونج في الطول ال ان بير يونت، هذه ممكن مقصدها كذي، سوري انا ممكن اتوقع مقصده كذي، ويعطيكم القانون بالعاده اذا فيها كذي تفلسف يعطيكم القانون، او اسيوم بواحد يا جماعه، اسيوم بواحد يعطيكم الفوليوم مالت هذه، اذا كذي صار في تعقيد يعطيكم فوليوم، يقولي with فوليوم كذا او الاريا كذا، تمام، يعطيكم اياها. لا تحطوا كيو برايم عندي ماينس 2.7 طلعناها 0.8 بديت اللي هي الثيتا 0، ثيتا 0 رو سي بي تي اي ماينس تي انفينيتي. انا قاعد امشي وياكم على فهمنا مع بعض طلبة بالنهاية، لكن لازم نتأكد من المعلومات. اوكي، فاذا باي دي ال مو باي دي سكوير، لا باي اللي كذي، هذه ال وهذه الدايمتر اللي فيها لتش ان اي، تمام، لتش ان اي برا، لتش ان اي، هذا اللونج، اوكي، هذا ال هذا الدي، هذا ال وهذا هذا الثيكنس سوري، وهذا ال اللي هو اللونج، هو اسيوم اللونج بواحد انها مهملها، فالثيكنس يعني هو يعطيكم الفوليوم بالعادة، بالعادة فوليوم، بالعادة فوليوم، اوكي. ان شاء الله سهلات، والله يوفقكم. ما توقعت هي كذي صعبة، هذه شوي صعبة، فيها ترك الاريا والفوليوم، يعطيكم كل شيء بالامور هذه، ما اخليكم كذي. يلا موفقين ان شاء الله، اهم شيء فهمنا فكرة اللمبة كاباسيتنس، يعني موفقين يا رب.